السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد، يا رب تكونوا بخير. في الفيديو ده هننفذ مع بعض محفظة للبطاقات، أو هي عبارة عن بوك صغير نقدر ان احنا نحطه جوه الشنطة بطريقة سهلة جدا. نفذنا قبل كده شنطة بنفس الموديل البوك اللي احنا هننفذه النهاردة. هشتغل المحفظة او البوك بلونين مختلفين من الخيط، وهستخدم خيط إليزا ديفا بلس، وهشتغل معاه بإبرة مقاس 3.5 ملم. وقبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، ولو أول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. هنبتدي كده ونعمل عقدة البداية، وبعد عقدة البداية هشتغل 25 سلسلة. اشتغلت 25 سلسلة. هنقلب السلسلة على الظهر وهنسيب أول سلسلة من 25، وهنبتدي نشتغل كده بغرز الحشو. نشتغل على الحلقة الخلفية كده للسلاسل اللي هي في ظهر السلاسل. هشتغل غرز حشو على كل السلاسل. اشتغلت كده 23 غرزة حشو على السلاسل. فاضل معايا اخر سلسلة اللي هي رقم 24، هنشتغل فيها 3 غرز حشو في نفس السلسلة. كده عملنا 3 غرز في نفس السلسلة. دلوقتي هنشتغل على الجنب التاني كده من السلاسل، وهنشتغل قصاد كل غرزة اشتغلناها دلوقتي غرزة حشو لاخر السطر. وما ننساش ناخد معانا طرف خيط البداية عشان نثبته كده تحت الغرز. وصلت لاخر السطر، والغرزة الاخيرة هنشتغل فيها غرزتين حشو مش غرزة واحدة. هيبقى كده معانا في الجنب ده 3 غرز حشو، الغرزة اللي ابتدينا بيها والغرزتين اللي عملناهم دلوقتي، وهنقفل بمنزلقة في اول غرزة في السطر. يبقى كده معانا السطر الاول بالشكل ده، عملنا 3 غرز في الجنب ده و3 غرز في الجنب التاني. هنرتفع بسلسلة للسطر الجديد. معانا هنا الغرزة لها حلقتين كده، اللي هي الحلقة الخلفية والحلقة الأمامية. احنا هنشتغل على الحلقة الخلفية، يعني هنسيب الحلقة الأمامية ونشتغل على الحلقة الخلفية بالشكل ده، مش هنعدي من تحت حلقتين الغرزة. هبتدي كده وهشتغل أول غرزة حشو في السطر في الحلقة الخلفية، وهكمل لآخر السطر بغرز الحشو، مفيش أي تزايد. خلصت السطر كده بالشكل ده واشتغلت كله على الحلقة الخلفية معانا كده بالشكل ده. دلوقتي هنقفل بمنزلقة في أول غرزة في السطر. هرتفع بسلسلة، والسطر ده برضو هنشتغل بغرز الحشو، بس هنعدي من تحت حلقتين الغرزة. هنشتغل عادي، مش هنعدي من الحلقة الأمامية أو الحلقة الخلفية، هنعدي على طول كده من تحت حلقتين الغرزة لآخر السطر. وصلت لآخر السطر، وهنقفل بمنزلقة في أول غرزة حشو ابتدينا بيها.
هرتفع بسلسلة وهشتغل عدد من السطور كده بغرزة الحشو. بعد السطر اللي انا اشتغلته دلوقتي ده انا كده عملت سطرين، هشتغل كمان 16 سطر. عدد السطور اللي احنا هنشتغلها 18 سطر من بداية السطر اللي اشتغلناه في الحلقة الخلفية. اشتغلت 18 سطر، وزي ما قلنا من بداية السطر اللي احنا اشتغلناه في الحلقة الخلفية يبقى عدد السطور 18 سطر. دلوقتي كده السطر الاخير هرتفع بسلسلة وهعدي كده في اول غرزة وهشتغل غرزة منزلقة، وهعمل سلسلة الغرزة اللي بعدها على طول وهعمل غرزة منزلقة، سلسلة وغرزة منزلقة، وبعدين هرتفع بسلسلة والغرزة اللي بعدها على طول كده غرزة منزلقة، وهكمل بنفس الطريقة لاخر السطر. اعمل غرزة منزلقة وارتفع بسلسلة واروح للغرزة اللي بعدها على طول واعمل غرزة منزلقة. خلصت سطر المنزلقة والسلسلة بالشكل ده. دلوقتي هنقطع الخيط، والخيط الزيادة كده هندريه بإبرة التنظيف تحت الغرز. هنبتدي دلوقتي ونشتغل الجزء التاني كده من المحفظة، وهنجيب اللون التاني ونيجي كده من الجنب ونعدي الإبرة من الحلقة الأمامية اللي احنا سيبناها. هسحب طرف الخيط كده وهنعمل سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل غرزة حشو، وعلى كل الغرز اللي هي الحلقة الأمامية اللي معانا كده هنشتغل غرزة حشو لآخر السطر. ناخد طرف الخيط معانا تحت الغرز. وصلت لاخر السطر واشتغلت كده فوق كل حلقة او فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة. ودلوقتي هروح لاول غرزة وهشتغل غرزة حشو، مش هقفل بمنزلقة، هشتغل على طول بدون ما اقفل بمنزلقة، واروح للغرزة اللي بعدها برضو واشتغل غرزة حشو واحدة. ممكن نعلم اول غرزة علشان نعرف بداية السطر بماركر او باي علامة. علمت اول غرزة كده بقطعة من الخيط علشان مش عايزة بداية ونهاية السطر تكون باينة، هي اصلا مش بتكون واضحة قوي في غرزة الحشو، بس انا مش هقفل بمنزلقة، هي مش واضحة هنا في الجزء اللي احنا اشتغلناه ده. هكمل عدد من السطور بغرزة الحشو بدون ما اقفل بمنزلقة. اشتغلت 15 سطر من غرزة الحشو. هنشوف كده المقاسات المحفظة عرضها حوالي 12.5 سنتي، وبالنسبة للجزء ده طوله 7 سنتي، والطول كله كده حوالي 9.5 سنتي، والجزء ده زي ما قلنا 7 سنتي. هنشتغل دلوقتي اخر سطر وهيكون بغرزة المنزلقة والسلسلة زي ما اشتغلنا هنا.
خلصت السطر وهنقطع الخيط، وبإبرة التنظيف هندري الخيوط الزيادة. دلوقتي هنشتغل 15 سلسلة، نعمل عقدة البداية ونعمل 15 سلسلة. هنقلب السلسلة على الظهر وهنسيب اول سلسلة واللي بعدها على طول كده، وهنشتغل غرزة حشو. هيبقى معايا 14 سلسلة، هشتغل 13 غرزة حشو، ونشوف هنشتغل في السلسلة رقم 14 ازاي. اشتغلت 13 غرزة حشو، فاضل معايا اخر سلسلة اللي هي رقم 14، هنشتغل فيها 3 غرز حشو في نفس السلسلة. بعد ما عملنا 3 غرز في نفس السلسلة، هنشتغل كده على الجنب التاني، معانا 13 غرزة، قصاد كل غرزة منهم هنشتغل غرزة حشو واحدة، وما ننساش ناخد معانا خيط البداية تحت الغرز. وصلت لاخر السطر، ودلوقتي هنبتدي نشتغل سطر جديد وهنرتفع بسلسلة. هنلف الشغل ومعايا حلقتين الغرزة، مش هشتغل على الحلقتين، هشتغل بس على حلقة منهم اللي هي الحلقة الخلفية من الاتجاه ده، ونسيب الحلقة الأمامية. هشتغل غرز حشو 13 غرزة حشو لحد ما نوصل للثلاث غرز اللي عملناهم في غرزة واحدة. وصلت هنا للثلاث غرز، هنشتغل برضو كده في الحلقة الخلفية، بس هنعمل غرزتين في كل غرزة كده. اول غرزة عملنا فيها غرزتين، واللي بعدها برضو في الحلقة الخلفية ونعدي ونعمل غرزتين، واللي بعدها غرزتين حشو، وهكمل على الجنب التاني برضو كده 13 غرزة حشو لاخر السطر. وصلت لاخر السطر، خيط البداية ده هقصه، خلاص هو متثبت تحت الغرز. بقى معانا كده السطر بالشكل ده. هنبتدي دلوقتي ونشتغل سطر جديد. هرتفع بسلسلة وهنشتغل عادي تحت حلقتين الغرزة. هعمل 13 غرزة حشو لحد ما نوصل للغرز اللي عملنا فيها تزايد. وصلت الغرز التزايد كده، في اول غرزة منهم هنشتغل غرزتين حشو، واللي بعدها غرزة واحدة، غرزتين حشو، الغرزة رقم 3 والغرزة رقم 4 غرزة واحدة، وفي الغرزة رقم 5 هنعمل تزايد، والغرزة رقم 6 نعمل غرزة واحدة، وبعدين هنكمل 13 غرزة حشو لاخر السطر. وده اخر سطر هنشتغله. هنثبته دلوقتي كده على المحفظة، ممكن نثبته في الجنب كده او في المنتصف. هنظبط المكان كده اللي احنا هنثبت فيه كده بالشكل ده، وهنعمل عقدة بالشكل ده، وهنسحبها كده من تحت الغرز او من جوه كده، وبعدين هنعديها من هنا، هعدي الابرة وهنسحب الحلقة من المكان ده، وهثبت بغرزة المنزلقة.
خلصت كده بغرزة المنزلقة، دي اخر غرزة. خلاص هنقطع الخيط ده وهنثبته برضو تحت الغرز بإبرة التنظيف. وبقى كده معانا الشكل ده. فاضل اخر حاجة ان احنا نركب هنا حاجة عشان نقفل بيها، ممكن اللي هو القفل الصغير المغناطيس. انا معايا ده بلاستيك كده، عبارة عن اتنين بيدخلوا ببعض وبتتخيط، جزء بيتخيط هنا والتانية هتتخيط هنا وبتتقفل بالشكل ده. كمان معايا زرار اللي هو الزرار الخشب، هخيطه فوق كده بعد ما اركب القفل التاني اللي هو هخيطه. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى يكون المحفظة عجبتكم وتكونوا استفدتوا من الشرح، وما تنسوش اللايك، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.